هادي راهي دير هنا؟ حبت تتعاوننا يا اخي، قلنا لها مرحبا بيك. Oui مرحبا. شدي شدي وخليت شوية من الهاتيه. جيبي لي الفرينة نوريا. ليه مولاتي المحاجب يتعملوا بالسميد مش بالفرينه. ماشي هكا، زيدي شوية ما باش تطلق روحها. إيه انا نبغيها شاده روحها. غير عجبتيني يا بنتي. قبل ما تروحي اعطيني ال CV تاعك، هكذاك نديك معايا طيبي في العراس. زيدي شوية خميره. كان على بالي انا بروحي كنت غادي نزيد لها خميره. هيا صاي خلاص خليني نعجن، ما سحقيتش شكون يوري لي. نوريا شبيك انت ماكش تشوف فيا ليه يا توا؟ السلعة خلصت ملكي. لطف، شنو اللي خلصت؟ السلعة الكل؟ يا لطيف، وكان نبعثك للبحر ينجح انت. اش باش نعمل؟ برا قول مولاي. لا قولها انت. انا قلت لك قول له انت. قولها انت. بي تبعني، سبقني، امشي.